بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم في قناتكم الكرة تحت الضغط. نبدأ حلقتنا النهاردة بيا ناس يا عسل الفنكوش وصل. نهاية مباراة بيراميدز الزمالك في كأس مصر. انتهت المباراة بفوز الدوافع على الطموح. الدوافع كانت دوافع نادي الزمالك، الطموح فريق بيراميدز، من مباراة كوميدية تراجيدية سسبنسية. أبطال المباراة الكوميدية يوريتيتش وأيمن الرمادي. أحسن حاجة النهاردة في المباراة مش الجونين ولا ضربات الترجيح الغريبة والعجيبة ولا عاداتها. أفضل حاجة في المباراة هي الإخراج. يوريتيتش كان فايز في أول اللقاء، وبعدين حب يريح فرقته وحب يريح فريق نادي الزمالك، فطلع إبراهيم عادل وقطة، وفي الشوط الثاني طلع مهند لاشين. وطبعا إصابة أحمد الشناوي، الإصابة الغريبة والعجيبة والنطة الرهيبة والعجيبة اللي بعدها أو أثناءها جه جون ناصر منسي على طول. فيوريتيتش حب يريح فرقته ويريح نادي الزمالك، فطلع لهم أفضل ناس في الملعب، فالزمالك كافئ بيراميدز وجاب الجون الثاني. الزمالك لما جاب الجون الثاني طبعا كان في شوط ثالث ورابع انتهوا على خير الحمد لله. وبعد ما انتهوا على خير حصل ضربات الترجيح الغريبة والعجيبة اللي احنا اتكلمنا عنها. أبطال ضربات الجزاء مصطفى فتحي نجم ضربات الترجيح بين بيراميدز والزمالك، كابتن أحمد سامي، والوجه الجديد كابتن علي بكر. ضربات الترجيح انتهت بفوز نادي الزمالك، والنهاية ما كانتش مأساوية، بالعكس ده النهاية جات سعيدة. سعيدة ليه؟ آخر ضربة ترجيح حطها شيكابالا عشان تنتهي النهاية السعيدة بفوز الدوافع على الطموح. السؤال هنا، يا ترى بيراميدز لو كان حط المباراة في دماغه كان هيفوز على الزمالك، ولا الزمالك أفضل من بيراميدز؟ لو احنا قلنا عنوان الحلقة الزمالك يحصل على كأس مصر بفوزه على بطل إفريقيا، أنا شايف اللي هو عنوان غريب وعجيب. بيراميدز اللي طلع سان داونز من البطولة الإفريقية، سان داونز اللي هو أحسن فريق في القارة. نادي الزمالك بيفوز على بيراميدز في كأس مصر. سيناريوهات عجيبة وغريبة، واللي أهم من الفوز الانفعال الغريب اللي كان عند يوريتيتش. انفعال غير مبرر، عصبية رهيبة بيقابلها ثقة وثبات انفعالي غريب من أيمن الرمادي. في النهاية بحب أبارك للزمالك، ومش قادر أقول هارد لك لفريق بيراميدز. يا ترى هيجي اليوم اللي تندم فيه على البطولة ديت؟ أدينا مستنيين. أحيانا ربنا بيجيب لنا فرص عشان نثبت اللي احنا قد المسؤولية. لو كنت خدت البطولة ديت كان هيبقى فاضل لك كاس السوبر الافريقي، وكنت هتبقى خدت 3 بطولات في موسم واحد. ال3 بطولات دول كانوا هيحطوك في مصاف الفرق الكبرى، ولكن هنقول القدر والنصيب، لان الكرة احيانا بتبقى في ايدك، واحيانا بتبقى في رجلك، واحيانا بتبقى في المدرجات يا علي. الف مبروك للزمالك، وحظ اوفر وفرص تانية لفريق بيراميدز تكون فيها ندية في المباراة. قولوا لي في كومنتاتكم ايه رأيكم في المباراة،
ورأيكم في ضربات الترجيح والتشكيل والتغيير. شكرا ليكم، وفي رعاية الله. شير ولايك وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد.